الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو موتور دو سونس. فوالا ديماراج ديريكت دو سونس. عندنا كرونوغرام كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا واحد فان فورماسيون ديال تيومي 2018 فاريون 22. هاد الكرونوغرام كيف ما كتشوفوا عندنا جوج ديال لي بوطون بوسوار سي 0 اس 0 اس 1 وعندنا سي كابتور بجوج. عندنا لي بوطون بوسوار نورمالمون اوبن نورمالمون كلوز. عندنا كابتور كذلك جوج دو بوزيسيون نورمالمون اوبن نورمالمون كلوز. فوالا الكرونوغرام ديالنا على الشكل التالي. عندنا سونس 1 سونس 2 عندنا كا ام 2. فاش اون ابوي سوغ لو بوطون بوسوار اس 0 كيديمار لنا الموتور في السونس 1، في نفس الوقت كيديمار لنا الموتور كا ام 2. فوالا من بعد كنوصلو الكابتور سي كيوقف لنا السونس 1، من بعد 5 سكوند عاد كيخدم السونس 2. فاش كيخدم السونس 2 كا ام 2 راه ديجا خدام. فاش كنوصلو البوطون بوسوار فاش كنبرك اون ابوي سوغ لو بوطون بوسوار اس 1 كيوقفوا لنا لي دو موتور. عندنا طومبوريزاتور هنا ما كيكونوش عارفين شنو غتستعمل انت، واش او ترافاي ولا اوروبو، ما كتعرفش انت اللي غتستعمل. المهم حنا دابا غادي نستعملو اوروبو حيت كيكون هو لي كومبليكي كنشرحوه مزيان، حيت كتكون الشيما ديالو فاش كنستعملوه هو كتكون الشيما كنقصوا لي كونتاكتور بزاف. غنديرو اوروبو من بعد غنديرو او ترافاي. دابا غندوزو نشوفو الشيما ديال بويسونس اللي كتكون فاسيل ديال الموتور ام 1 دو سونس و ام 2 ان سونس. فوالا هذه هي الشيما ديال بويسونس. عندنا 3 لي فاز ديجونكتور، عندنا كا ام 12 وكا ام 11 وكا ام 12. هذا السونس 1 هذا السونس 2. هنا كنقلبوا لي فاز، الثالث كيمشي للاول. فوالا الثالث كيمشي للاول، الوسطاني كيبقى بلاصتو، الاول كيمشي للثالث. فوالا هادي راه باينه واضحه. الموتور الثاني كا ام 2 ديماراج ديريكت ان سول سونس. فوالا لو تيرميك ديالو لو تيرميك. هذه هي الشيما ديال بويسونس. من بعد غندوزو للشيما د كومون. باش تلاحظوا واحد الحاجه، هنا راه عاطينا لا بوي سور لاغي ديرجونس بروفوك لاغي دو تو لانستالاسيون. فوالا دونك كاينه لاغي ديرجونس هنا غادي نستعملوها. المهم نمشيو نبداو. اول حاجه اس 0 غادي يماريو لنا لي موتور بجوج. فوالا في السونس 1 الموتور الاول. اول حاجه غادي ناخدو فاز نوتر. عندنا جوج ديال لي موتور غناخدو دو رولي تيرميك. اف 1 اف 2. عندنا لاري فوالا ان سي مارمو كلوز. هنا كتكون 95 96 وهنا 95 96 ماشي هادو راه ديجا درناهم في الاول. دابا غادي نمشيو قلنا البوطون بوسوار اس 0 غيديماري لنا موتور سونس 1 كا ام 11. فوالا هذا المانتيان ديالو. دا المانتيان ديالو لما نكتبو كا ام 11 هنايا. غادي نجيبو واحد الكونتاكت ديال كا ام 11 باش غادي ديماري لينا كا ام 2 حيت غادي ديماريو لنا في نفس الوقت. فوالا كا ام 2 هو هذا. نديرو له المانتيان ديالو كا ام 2 13 14. فوالا قلنا فاش غنوصلو للسي غادي يوقف لنا السونس. فوالا هنا غيكون عندنا السي هنا ولا هنا ماشي مشكل فين ما درتي، اما هنا قبل هنايا اما هنا ماشي مشكل اما هنا. المهم السي هنا من الاحسن ديرو هنايا السي. فوالا دونك دابا شنو غادي يوقع لنا؟ قلنا غنديرو طومبوريزاتور اوروبو. طومبوريزاتور اوروبو غنديروه هنا. فوالا هنا غيكون طومبوريزاتور 5 سكوند. فوالا غنبركو على السي غدوز 5 سكوند
حيت الطومبوريزاتور اوروبو كيخدم لنا. احنا غادي نشوفو كيفاش الفونكسيونمون تاعو. غادي نديرو هنايا فوالا، هذا هو الطومبوريزاتور. نديرو نورمالمون اوبن 5 سكوند كام 11. فوالا علاش درناه جبدناه من 13 14 باش ما يبداش خدام من الاول. الا درنا هنا مسدود غادي يبقى خدام، يعني قبل ما نشعلو هنايا غادي يكون خدام، غادي يدوز خدام ديريكت، غادي يدوز لاليمونطاسيون. ملي نديرو حنا قبل من 14 باش ما يمكنلوش كي يدير يخدم سي يخدم هادو غادي يمكن له يخدم. فوالا وحنا غادي نفهمو كيفاش شنو غادي يوقع في هاد الفونكسيونمون هادي. فوالا هنايا كام 12. فوالا نديرو بعدا الفروياج ديال دو سونس. ديما خصك دير الفروياج. هنا غنديرو كونتاكت مسدود ديال كام 12. هنا كونتاكت مسدود ديال كام 11 باش ملي كيخدم لنا هاد السونس ما كيخدمش السونس الاخر. فوالا دونك غادي نفهمو دابا الفونكسيونمون. قلنا طومبوريزاتور اوروبو غير كنعطيو له ليمونطاسيون كيبدل لي طون تاعو. فوالا دونك حنا درنا هذا مسدود، فاش غنعطيو له ليمونطاسيون كام 1 غادي يتحل هذا. دونك راه ما غيخدمش هذا، وديجا ما غيخدمش هذا حيت هذا محلول، حيت هذا غادي يتحل صافي، غيتحلوا بجوج هادو ما غاديش يمكن لنا يخدم هذا. فوالا دونك شنو غادي يوقع؟ خدموا لنا لي موتور بجوج السونس 1 خدمنا كام 2. فاش اون ابوي سور لو فاش غنوصلوا للكابتور سي شنو غادي يوقع؟ قلنا فاش غنوصلوا للسي خص دوز واحد 5 سكوند يخدم السونس 2، يوقف لنا هذا ويخدم السونس 2. فوالا نبركو على السي غادي يوقف لنا الموتور. الموتور وقف، هو تسد هذا غيتسد حيت ملي كيخدم كيتحل. هو تسد هذا شنو غيوقع؟ هذا راه محلول ديجا بجوج محلولين. هذا تسد غدوز 5 سكوند 5 سكوند غيتسد هذا، غيتسد يبقى خدام يخدم لنا هذا السونس هذا غيتحل هذا. دونك واخا نبركو على اس 0 ما غاديش يخدم. فوالا دونك هذه هي الفونكسيون تاعها. فاش غادي يديماري لنا كام 12 غيتحلوا هادو بجوج حيت هذا اوروبو. هذه هي الفونكسيون ديالو كيبدل ليطا فاش كنعطيوه لاليمونطاسيون. غنبركو على السي غادي يتسد غادي يتحل هذا غيوقف لنا كام 11. غيوقف كام 11 غيتسد هذا. هو تسدنا هذا الكونتاكت هذا اون سيري. شنو غيبقى خاصنا؟ يبقى خاصنا الطومبوريزا هو محلول كي غادي يتسد من بعد 5 سكوند غدوز غادي يتسد. فاش يتسد يخدم لنا كام 12 السونس 2 خدم. دابا فاش غيوصل الاس 1 خصهم يوقفوا بجوج السونس 1 والسونس 2. فوالا يمكن لنا نديروها هنا داك البوطون بوسوار اس 1. فاش غادي نبركو على الاس 1 غادي تقطع لنا على كام 2 غيتحل هذا المانتيان يتحل هذاك حيت ديجا داك محلول راه مسدود هذاك تحلات هذه. دونك غادي يوقفوا بجوج. يمكن لك ديرها هنا صحيحه 100%، يمكن لك ديرها هنايا ماشي مشكل. انا باش تجنب كاع اي حاجه ديرها هنا تقطع عليهم كاملين. المهم حتى هنا راه صحيحه. هذا اوروبو. فوالا شي شحال من كونتاكت عندنا؟ 1 2 3 ديال لي كونتاكت. دابا غادي ندوزو نديرو او طرافاي. فوالا ماشي مشكل نديرو او طرافاي باش تفهموا كلشي. داك الساعه تبقى تعزل اللي عجبك غادي ديرو. فوالا هذا كام ان هذا غادي نخليهم ماشي مشكل عاديين يبقاو 13 14 نفس هذه الفروياج ضروري غادي تكون. هذا السي غادي يكون ضروري بلا ما نعاودو نكتبوهم مره اخرى. هذا كام 11 غادي يخدم لنا كام 2 الفروياج نتاعو 14 13 ديال كام 2 بلا ما نعاودو نكتبوها. فوالا دونك شنو غادي يوقع لنا؟ قلنا باش نبركو على السي خصو يوقف هذا. فاش غنبركو على السي حنا شنو غادي يوقع لنا؟ حنا غنجيبوها لهنا باش يبان لكم. باش غنديرو الطومبوريزاتور او طرافاي غنجيبو واحد الكيتي غادي نزيدوها فيها طومبوريزاتور او طرافاي 5 سكوند. فاش غنبركو على السي غادي تخدم لنا 13 14. فاش غتبرك على السي يوقف هذا غتخدم هذا غيخدم لنا 5 سكوند. من بعد 5 سكوند شكون اللي غيديماري لينا؟ 5 سكوند كي تي غيديماري لنا السونس 2. فوالا هو السونس 2 ديمارا كام 2. فهمتي راه ساهله. هانتوما قبيله كانوا عندنا 3 ولاو دابا 4 زدنا هادي. هنا غنديرو الفروياج ضروري كام
11. دونك راه باينه واضحه. انا غادي نعاود نشرح لكم الفونكسيون المتابعه. قلنا اول حاجه نبركو على اس 0 غادي يماريو لنا السونس 1 والموتور الثاني. فوالا بركنا على اس 0 ديمار لنا السونس 1 والموتور الثاني هما ديماراو بجوج. فوالا قلنا هذا ما غاديش يديماري حيت هذا محلول ما عنده كيدير يديماري. قلنا من بعد غنوصلو للسي. السي غيوقف لنا السونس 1. ها هي السي وقف السونس 1. فوالا هو تسد هذا، هو تسد. فوالا السي وقف لنا لاخر، بقات لنا 5 سكوند باش يديماري هذا. خدمنا داك السي خدمنا بها هاد كيو تي فيها التومبوريزور او ترافاي. هاد او ترافاي شنو كيوقع له فاش كنعطيو له ليمونطاسيون هنا عاد كيخدم بحال هذا ما غاديش يتسد داك السي تدوز 5 سكوند. هذا هو او ترافاي. عطينا ليمونطاسيون غيحسب 1 2 3 4 5 غيتسد غيخدم لنا السونس 2. ها هو خدم السونس 2 من بعد 5 سكوند. فوالا دونك راه واضحه غيتسد غادي يخدم داك الساعه يتحل هذا داك هو الفروياج. دابا شنو بقى لنا اس 1. فاش غنبركو على اس 1 غادي يوقفوا لنا لي موتور بجوج. فوالا نبركو على اس 1 نديرو هنا ماشي مشكل. اس 1 غادي تقطع لنا على كائم دو غيتحل لنا المانتيان ما غيدوش لاليمونطاسيون لهنا واخا غادي تبقى مسدوده ما غاديش يدوز لاليمونطاسيون. في التالي هادي باش نوقفوها بلاري عندنا لاري بلا ما نعاودو نديرو لها شي فروياج واحد اخر ديال كائم دو باش توقف ولا شي حاجه بلاش. بغيتي تزيدها غدير كائم دو محلول. فاش غيخدم كائم دو غتسد فاش غادي يوقف كائم دو غتحل حتى هي. فهمتي راه هادشي واضح. وهذا الموديل هذا زوين بزاف حيت كيحتاج الدماغ بزاف وفيه داكشي زوين. المهم هذه هي الشيما ديال كوموند ديال او ترافاي وراه درنا اوروطو. شكرا.